مع رامي بريميوم استمتعوا بقلب الحبة في رمضان المحبة. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل، اللي يهمنا هو انتوما. السلام عليكم، معكم مستر اكس في حلقة جديدة من زوم. في الحلقة تاع اليوم عندنا enquête exclusive على دموع الوليه. يا بابا خلاص، ما تبكيش، ما تهدرش هكذا، انا عندي غير انت في هاد الدنيا. دموع الوليه un feuilleton algérien من بطوله حسن كشاش ونوميديا لزول، من اخراج نجيب اولبصير وانتاج عامر بهلول. Normalement ما نسينا حتى واحد، générique فليتو، وكيف فليتو لقيت واحد الغلطة صغيرة برك، تاء مربوطة برك، هذا ما كان. يا ورده يا وردتين، بصح ورده ورده ديما ولا هي واسمها ورده. واش نشري لك bébé؟ انا جينا للسبيطار récupérer اختك، اذا عندك اختك صغيرة. ما تبكيش ما تبكيش، لا لا بنتي ما تبكيش. مسيو اسمح لي، ما تروح على حساب على بالك. Bon، اسمي عندك بنيته؟ اسمها ورده. Bon، ورده. لا لا، ماشي ورده ورده ورده. ورده، c'est لا bon. لا. مسيو. ورده ورده برك. ضرب له ما يتحول ورده، c'est bon. اش ورده هذه؟ في المشهد الاول من الحلقة الاولى نشوفوا الجاكوار يدفن في واحد ولا وحده. على بالكم راه يقلب في الطراب، راه يلقم في القهوة، ولا كي راهم في سميرة تي في راهم يورونا في مقادير تاع الدفن. عميتها ياك؟ Mais sérieux، هو راه يرفد شوية تاع التراب في البالا ويرميها، وهذيك شوية déjà تاع التراب ما تجي تلحق الحفرة نص يطيح في الارض. Bon، واش قلت لكم؟ كان يدفن في واحد ولا وحده؟ لا لا، كاين كاميرا مدفونة وراهم مغطينها بزجاجه في الراجل من الفوق، ديك فاش يترعد. خلونا من اجواء القبور والحزن، اعطونا شوية مظاهر الفرح والغبطه والسرور. تديهش بابا، ما تديهش، ماهوش ديالك بابا. اطلق بعد كلش بابا، ضرورة حيطان. صالح، قلت لك الفرح والسرور خو. La finale تاع اليوم تدخل في التاريخ، ايه تدخل في التاريخ، واللي يربح 500 مليون، اللي يربح. اصبر اصبر اصبر، قول والله دقتها باش اللي يربح يدي 500 مليون، وفي ال 94، اي في ال 94 كي يلم الشعب كاع دراهمو ما يطيحوش 500 مليون. La finale تاع اليوم تدخل في التاريخ. واه. ايه تدخل في التاريخ، 500 مليون، اللي يربح يدي 500 مليون. كيفاش؟ اسمح لي اسمح لي، 500 مليون هذه شغل في الدراهم اكثر من 2500 ولا 5000؟ زيد لها zéro. زدنا بزاف بزاف، اسمعني يا خو، 500 مليون في 94 في زوج سيكان، هذه ما نسكتش عليها اخويا الجاكوار. مالا كيفاش يجيبوهم خويا سمير؟ Arrière arrière، اروح اروح اروح، arrière، زيد زيد شوية، arrière arrière arrière، اروح زيد زيد، arrière. Hop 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 hop، كاين حاجة اللي ناسيها، نسيت ما résumé تلكمش l'histoire تاع دموع الوليه à ma manière. هذا بابات مليكة، bon بديت به parce que هو راس المشاكل، يقمر ودائما يخسر، وهذه بنته مليكة، البنت الحنونه الجميلة الرقيقة. هذا هو الجاكوار، هو محور الشر في الحكاية تاعنا. مرة من المرات بابات مليكة كان يقمر مع الجاكوار وخسر في القمار، قالوا نزوج لك بنتي. الجاكوار قبل ودار مليكة deuxième femme، بصح قال لها attention طيحي enceinte، mais هي طاحت enceinte، وهنا بداو المشاكل. هي صح histoire simple، mais لازم نحترموا المشاهد شوية. مليكة كي طاحت enceinte من الجاكوار، pourtant قال لها attention، كي طاحت enceinte منه واش دارت باش تطيح ال bébé؟ ما تمسخروش بينا، تصوتي من طابله فيها 4 متر، ما تموتي لا انت لا ال bébé، وكان طيح على قريلو ما يموتش. هكذا la crédibilité ولا المصداقية تغادرنا بسلام. يا مرا يهديك ربي. شوف بعد عليا دوك نقتل روحي. نعلي بليس. شوف بعد عليا دوك تدخل على بالك cure-dent نخلف le cœur تاع قلبي ونموت. بعد عليا. ماشي ال cure-dent، لا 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 لا. ندخل cure-dent. Par contre كان واحد ال détail داروه عجبني بزاف. كي كانت وحدها في الدار وطلعت فوق الطابله باش تطيح ال bébé، زعما نحت ال combiné تاع التليفون من التليفون، دارت له هكذا. هذا يعطوا له mode avion تاع les années 90 اللي ما على بالهمش. المهم نكملوا مع الحكاية تاعنا، وين الملكة ضربت مع الجاكوار ومن بعدها طاحت في الدروج، alors داوها للسبيطار. وفي السبيطار جات ليها ورده اللي ناضت على 5 تاع الصباح باش دير لها البغرير. جبت لك البغرير اللي تشهيتيه هذاك النهار، نضت على 5 تاع الصباح غير باش نطيبو ويوصلك سخون. Mais malheureusement ملكه كانت مقهومه ما قدرتش تاكل. Mais ورده داهية، ورده مخها في مخها، عباكم واش دارت ورده؟ دارت حسابها. درت حسابي. شوفي شفت عندك هذاك النهار في كوزينه، جبت لها باطه مارغرين صول، ولا غير ديرهم publicité normal. هي صح لازم واحد يدير شوية اشهار، بصح ماشي اشهار parce que هذا اشهار ورده. ها mon Dieu، قالوا لي عندك ال gras في الدم تاعك. ال gras معناتها الدهون. ما تكسيش راسك، درت حسابي، c'est pour ça جبت لك Aigle مزيل للدهون. C'est mon préféré. وقالوا لي عندك ال calcaire في سنانك. راكي تحسي سنانك شغل تقال بزاف. Même هذه درت لها حسابها، جبت لك Aigle مضاد لل calcaire. Blanchit blanchit. يقتل بال blanchit. ما عرفتش واش غير هما يديروا publicité، même حنا نديروا publicité. نكملوا حكايتنا مع عزيزه مرت الجاكوار الاولى اللي راح تحوس على ملكه في السبيطار. مساء الخير، la chambre تاع ملكه سليمان. ملكه c'est la chambre 5. ملكه السك ما عطات لها ال service، ما عطات لها اللقب تاعها، ما عطات والو، شعره وتقول لها Bonsoir docteur. Bonsoir madame. شوف لي ملكه. شكون ملكه بصح؟ ملكه تلعب مع الاولياء ما عرفتهاش. رافع قبل ما نروح حبيت نقول لكم باللي حسن كشاش في ال rôle تاع جاكوار كان حاجة غير كما يقولوا. وعرفت علاش بابة ملكه يظل يخسر في القمار. اسمح لي mais طيحت القمار كاع قيمته، هذا ماشي تخلط تاع قمار، هذا تخلط تاع cette famille. كان معكم مستر اكس، سلام. وردة وردة. استمتعتم بهذا البرنامج مع رامي بريميوم. قدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل اللي يهمنا هو انتوما.